يلا ابي. قالوا اهلي خذ مرة يا ابويا، وديت خطاب اربعة يا ابويا، جابوا لي مرت مقبعه يا ابويا، كل السنون مشلعه يا ابويا، جابوها لي تمشي صفح يا ابويا، والليل ما تنام تقح يا ابويا، وعلى هالرنه للصبح يا ابويا، وبأحلى صورة مصورة يا ابويا، عندها قصايب حلوات يا ابويا، تراب وقمل متروسات يا ابويا، وشلون على بوسات يا ابويا، كأنك تبوس بحجرة يا ابويا، وقالوا اهلي خذ مرة يا ابويا، وشلون بدع عليها يا ابويا، جواني ومخيطيها يا ابويا، كلها وسخ رجليها يا ابويا، طبقة على طبقة مفطرة يا ابويا، وقالوا اهلي خذ لك مرة يا ابويا، وجاني من عندها طفل يا ابويا، وطلع على امها مخبل يا ابويا، كاري يشبه العجل يا ابويا، يمكن امه بقرة يا ابويا، قالوا اهلي خذ لك مرة. يا ابويا.